بدون ياء دلالة على أن المحذوفة دلالة على أن الياء محذوفة. أما نون الرفع فإنها تكون النون فيها مفتوحة. وقد ذكر البغوي عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه قال إن كل ما ورد في القرآن من العبادة فمعناه التوحيد، لذا قلنا معنى يعبدون يوحدون. والمعنى جائز أن يكون بمعناه العام اسم جامع لكل أنواع العبادة، أو المعنى الأخر هو التوحيد. وهذه الآية آية عظيمة فيها بيان وجوب التوحيد، وأن سر خلق الله لعباده هو التوحيد. والمتأمل في حياة الناس يجد أنهم في ممارساتهم العملية